أعزائي التلاميذ والطلبة، مرحبا بكم في القناة ديالكم على يوتيوب مازيال. غير بالفن غادي نطرقوا الكاتريام شابيتر en comptabilité générale S1 le compte. بالنسبة لي زوبجيكتيف ديال لو كور ديالنا غادي يكون premièrement c'est le fait de maîtriser le vocabulaire relatif au compte. مزيان ان لي نوسيون اللي متعلقين بلو كونت نكونوا فاهمينهم مزيان انه هما ساروت الكور. présentation ديال toutes les tracés ديال le compte ou bien sûr appliquer le principe de la partie double. قبل ما نبداو لو كور ديالنا ما تنساوش ديروا ابوني لاشين، ضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد وتبارطاجيو لاشين مع الاصدقاء ديالكم. chapitre 4 le compte. غادي ناخدو le bilan d'ouverture de l'entreprise Hamza qui se présente comme suit. Monsieur Hamza a effectué des opérations durant le mois 1. Alors le 2A dare un retrait de la banque de 5000 dirhams pour alimenter la caisse. Le 5A dare achat de marchandises contre espèces à un montant de 10 000 dirhams. Le 7A paiement reçu de clients à Omari à un montant de 3 000 dirhams contre espèces. Le 10A dare vente de marchandises contre espèces à un montant de 10 000 dirhams. Le 15A dare achat de fournitures de bureau par caisse un montant de 500 dirhams. Le 16A versement au fournisseur Hilali de 4500 dirhams en espèces. Le 20A paiement de la facture de téléphone par caisse un montant de 600 dirhams. Le 20A monsieur Hamza ou le comptable ديال monsieur Hamza بغى يتعرف على le montant اللي عنده في la caisse. بما أن toutes les opérations effectuées comme vous voyez كانوا داروا à l'intermédiaire ديال la caisse. alors باش نفتحوا ليه نجاوبوا على التساؤل ديالو ونفتحوا هذا البروبليم غادي نمشيو نديروا ليتابليسمون ديال لو كونت كيس. نديروا كونت كيس غادي نشوفوا لي زونطري سيتادير الفلوس اللي دخلات لا كيس ولي سورتي الفلوس اللي خرجات من لا كيس. اول حاجه غادي نبداو بها هي ان غنمشيو لو بيلون دوفيرتور ونشوفوا شحال مسيو حمزه شحال حط في لو كونت كيس فاش يلاه فتح لونتربريز في لو ديبي ديال ليكزارسيس. الوغ غنلقاو عندنا افوار اون كيس وشحال فيه 8000 درهم. الوغ غادي نديرو 1 افوار اون كيس اللي كنسميوه اوسي سي ان سولد انيسيال SI solde initial de 8000 dirhams. L'opération de 2A retrait de la banque de 5000 dirhams pour alimenter la caisse. خدينا من لا بنك 5000 درهم وalimentنا بها لا كيس عمرنا بها لا كيس. إذن c'est une entrée d'argent ديال شحال ديال 5000 درهم. L'opération ديال le 5A achat de marchandises contre espèces. غير سمعنا achat إذا الفلوس خرجات من لا كيس باينة بشحال 10 000 dirhams. On a une sortie d'argent de 10 000 dirhams. Le 7A, paiement reçu de clients. Paiement reçu, دخلتنا الفلوس لاكاش. شحال دخلات 3000 درهم. Le 10A, vente de marchandises. Une fois عاوتاني كنسمعوا vente de marchandises, c'est-à-dire الفلوس دخلات لاكاش. شحال le montant 10 000 dirhams. Le 15A عندنا achat de fourniture de bureau. Justement achat c'est une sortie d'argent. خرجت الفلوس من لاكاس 500 درهم. Le 16A versement au fournisseur Hilali. versينا الفلوس لو fournisseur هو اللي مسيو الهلالي هو اللي باع لنا السلعه. alors عطيناه فلوس اذا خلصناه غادي تكون sortie d'argent d'un montant de 4500 dirhams. Le 20A paiement de la facture de téléphone par caisse. خلصنا la facture de téléphone. إذا عندنا une sortie d'argent de combien de 600 dirhams. من بعد غادي نديرو l'établissement ديال لو طابلو ديالنا نكملوه باش يعطينا لو كونت. من بعد ما درنا لو تراسي ديالنا غادي نسميو لو طابلو نسميو الاسماء بمسمياتها. alors les entrées ce sont كنسميوهم دي بي اللي كيتكون من لا دات l'opération
libellé اللي هو الوصف ديال l'opération اللي كانت عندنا ولا l'opération elle-même ou le montant de l'opération. وعندنا الكريدي اللي فيه تا هو la date اللي فيه la date, le libellé ou le montant de l'opération. هاد لو كونت كنسميوه كونت ا كولون سيباري. علاش؟ عندنا الديبي بوحدو والكريدي بوحدو، كل واحد سيباري على الاخر. اون فوا غادي نساليو الديبي والكريدي كيخصنا يكون عندنا نحسبوا التوتال ديالهم. الوغ عندنا التوتال ديبي كيساوي 26000 درهم والتوتال كريدي كيساوي 12000 درهم و600. بين لي برينسيپ ديال لو كونت خصنا ضروري ما تكون عندنا اون نيغاليتي، ولا كنخرجوا باش ولا ما كانش عندنا اون نيغاليتي كنخرجوا بان سولد هو اللي غيحقق لنا ليغاليتي. غادي نمشيو نشوفوا القاعده. عندنا قاعده اللي كنطبقوا هي التوتال ديبي موان توتال كريدي. الا كان عندنا جوج ديال الحالات، سواء انه يكون بلس اذا سي ان سولد ديبيتور، ولا يكون موان سي ان سولد كريديتور. حاجه وحده، الا كان عندنا ان سولد ديبيتور كنكتبوه في الكريدي، حيت حنا شنو اللي ناقص؟ الا كان عندنا ان سولد ديبيتور اذا الكريدي راه لو مونطون ديالو ناقص. هذا علاش غيكون غنديرو في البلاصه ديال الكريدي باش نقادو الميل. وإلا كان عندنا سولد كريديتور سي داتي راه الديبي مايل، اذا خصنا لو سولد كريديتور نديروه في الديبي باش نقادو الميل. غنشوفوا لو كاد لونتربريز مهدي. في لو كاد لونتربريز مهدي عندنا 26000 درهم ناقص 15000 درهم و600 اللي عطاتنا ان مونطون افيك ان بلوس ديال 10400 درهم. بما انه بلوس اذا سي ان سولد ديبيتور اللي غادي نديروه فين؟ في لا بارتي كريدي باش نقادو الميل. هكا غتولي عندنا 26000 درهم في كريدي في الديبي و 26000 درهم في الكريدي. الا بغينا نعطيو مفهوم ديال شنو هو هاد لو مونطون ديال 10400 درهم، هذا سي لو مونطون ديسپونيبل اون كاس او 20 ا. هكا غنكونوا جاوبنا على لا كيسيون ديال مسيو حمزه. قلنا له بان لو مونطون اللي عندك في لا كاس في لو 20 ا راه هو 10400 درهم بان بلوس اسيدي. فرح مرحبا بكم في فوتر شان يوتيوب مازيال. ما تنساوش ديروا ابوني، ضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد. هادشي كامل باش تفوقوا في الدراسه ديالكم وغير بالفن.